ما بنستسلم. الحمد سلامتنا نحن بس صرنا 50. بدنا نضل في امل محل. خليك على الشباب محمد. كيفك، شو اخبارك؟ على الظروف كنا دائما. شيء مؤسف. شو بتحبي تقولي؟ ما بحياتك ما بقى عندي حكي لأقول. خلص خلص الحكي؟ خلص الحكي. ثورة TV، احنا مع طيب خلص ماشي. بدنا فار. صحيح.